شربت التتن وانشبني سعالاي، مريض وما حد من اهلي، سعالاي نخيت الله واخو روحي، سعالاي شفت رمحه وشح طيبه علي. لها وين لها وين يا وقت وين ماخذني، لها وين لها وين تعبت وجروحي بقلبي، لها وين لها وين مثل هيل ويقدموني، لها وين الله مثل اكبر هيل ويقدموني، لها وين لها وين افوح عن عطر والدقات بي.